مثل ما تلاحظ هذا الطفل مريض يكون مبين مسخن، درجة الحرارة مرتفعة، أمه قاعدة يمه، فايش تقول؟ إنه مريض ويعاني من نزلة برد ومن السعال. شنو هي؟ He doesn't feel well. He has a cough and cold. والأخ تشوفه ذاك واقف بالباب يجي يروح من المدرسة، فايش يقول؟ يجب أن لا يكون في المدرسة، يجب أن لا يذهب إلى المدرسة. خاف يا جماعة إيش يقول؟ He shouldn't be at school. He shouldn't be at school. يجب أن لا يذهب إلى المدرسة. إذن الحالة مرضية. He doesn't feel well. He has a cough and a cold. والنصيحة he shouldn't be at school. أرجو الاشتراك في قناتنا، وأرجو حل المسابقة الخاصة في الإرشادات الموجودة رابطها في أول تعليق.